مشاهدينا مرحبا بكم معنا مرة أخرى في حلقة جديدة من برنامجكم زينة زين، البرنامج اللي دائما كيجيب لكم الجديد المتعلق بالجمال والموضة. والجديد هذا الأسبوع جبنا لكم من خلال التعرف على لي ديرنيغ توندونس ديال لي روب دو سواري باش نسهلوا عليكم عملية اختيار لا روب ديالكم لرأس السنة. في فقرة فوكس فاحنا غادي نشوفوا كيفاش يمكن لنا نوضعوا مكياج الملائم لهذه المناسبة، وفقرة غلوكين كتكون معنا مشاركة اللي غادي نساعدوها في تغيير لو لوك ديالها. نبداو بلا توندونس اللي اختارينا لكم هذا الأسبوع. لي روب دو سواري حتى هما كيعرفوا كل موسم تغييرات ودي توندونس. هاد السنه لي غران ميزون دو كوتور خرجوا لي كوليكسيون ديالهم، حنا جبنا لكم هاد الصور باش نتعرفوا على جديد لي روب دو سواري. بالنسبه لحفل نهايه السنه ما يمكنش لينا نستغناو على لي روب دو سوار. اليوم غادي نقوموا بجوله صغيره باش نتعرفوا على الالوان والاحجام الموجوده في 2014. بالنسبه للالوان اللي كاينه هاد السنه فهي الوان دافئه في اشكال طويله وقصيره بحال عند برونوفياس. عند برونوفياس كنلقاو توندونس فلاشي، وكنلقاوها ايضا عند المصممه العالميه المعروفه ستيلا ماكارتني اللي كتعتبر مرجع اساسي في مجال الموضه. ما نساوش المصمم إليساب اللي قدم لنا دي موديل بالوان ساطعه باش تكوني متالقه خلال السهره. اما بالنسبه للناس اللي كيحبوا تسلط عليهم الاضواء ويلفتوا الانتباه ديال الحضور اختاروا لي ستراس ولي بايات اللي كاينين في الموعد هذا العام. من الافضل الكسوه تكون قصيره باش تحصلوا على لوك جذاب، اما الا كانت طويله فهي كتعطي ان افي غلامور. بالنسبه للمواد إليساب قدم لنا فساتين زوينه اللي غادي تخليكم تبانوا بمظهر خلاب وزوين. الشكل فينتاج اللي شفناه من قبل في فساتين الاعراس ولا راجع وصبح من اكبر صيحات الموضه في هذا العام. السبب هو النجاح ديال سلسله مادمان. المصمم اوسكار دو لا رينتا قدم لنا فساتين سهره في اللون الاسود. وما نساوش العلامه التجاريه مونغول اللي كتخرج دي روب نوار اللي كيمتازوا بجماليه واناقه كبيره. هذا العام وفي هذا الفصل كنلقاو ايضا لي زامبريمي حاضرين في فساتين الاعراس بحال مثلا عند برونوفياس. عند اوسكار دو لا رينتا كنشوفوا بان المصمم كيجمع ما بين الخطوط والورود. اما عند ميغلير فهو كيضيف دي زامبريمي فلوو على دي روب دو سوار ساتيني. وما تنسايش فاش تبغي تختاري الفستان ديال السهره ديالك حاولي تختاريه بكل عنايه ودقه. ملي كنوضعوا مكياج ديال الحفلات يمكن لينا نستعملوا الوان اوزي، دي فارا بوبيير ايريزي دوري ولا ناكري. يمكن لينا نوضعوا مكياج شاربونو في العينين ولا نستعملوا دي زاكسيسوار بحال لي ستراس ولي باييت. نشوفوا هذا المكياج اكثر من خلال الصور. نهاية السنة فترة كنديرو فيها الاحتفالات، وبالتالي كنقوموا بأن مكياج سبيسيال. وبهذه المناسبة الماركات العالمية للتجميل كتقدم دي بوتيت كوليكسيون في هذه المدة القصيرة للاستمتاع بهذا المكياج. بالنسبه للحفلات راس السنه الماركات العالميه كيخرجوا دي كوليكسيون سبيسيال بور لي فيت. هاد لي كوليكسيون كيكونوا كيتميزوا ببعض الالوان خصوصا للعينين. كنلقاو بزاف ديال لي فارا بوبيير فيهم لي باييت بوكو دو باييت، لي كولور ان بو فلاشي، دي كولور كي بري، دونك كيكونوا دي كولور ايريزي، كيكون عندنا لي باييت بزاف سورتو او نيفو دي زيو. فما هو السبب وراء اختيار هذه الفترة بالذات بالرغم من أن الاحتفالات كتدوم لمدة قصيرة؟ الماركات العالمية كيختاروا الفترة ديال رأس السنة باش يخرجوا هذه الأشكال من المكياج، حيت كيعرفوا بأن النساء كيكونوا معروضين بزاف الحفلات، دونك كيكونوا انتريسي أنهم يديروا ان مكياج مختلف على المكياج اللي كيلبسوا العام كامل، دونك كيمشيو يقلبوا على لي نوفو كونسيبت في المكياج. باش تباني بمظهر زوين كنحتاجوا لاستعمال منتوجات تجميليه اللي كتساعدنا للقيام بمكياج السهره. فشنا هما هاد لي برودوي وكيفاش يمكن لهم يخليونا نحافظوا على المكياج ديالنا طيله الحفل؟ بالنسبه لي برودوي اللي يمكننا نديروهم باش نحصلوا على مكياج زوين واللي يبقى لينا بالنسبه طوال الحفله، كاين لو ماسكارا واتر بروف qui donne du volume. Après pour les lèvres, pour rouge à lèvres, كاين le contour des lèvres qui est un outil مهم جدا. لو كونتور دي ليفر قبل ما دير لابليكاسيون ديال سون روج ا ليفر، دونك كدير ان كونتور في اللون اللي كيشبه الروج ا ليفر اللي استعملات. بالنسبه للفراجو اوسي كنلقاو الوان اللي هي ايريزي، يعني فيها دي بايات سبتيل
كاينين الوان غوز وفيها دي بايات فيغ ارجنتي وكاينين دي بلوش لي بيش اوسي وكتلقايهم اوسي حتى هما فيهم بايتي. وللتعرف على كيفيه اعتماد وخلق مكياج دو فات اليوم استوحينا المكياج ديالنا من لندن اللي معروفه باعتمادها على لو مكياج كولوري. نبقاو مع هاد ديمونستراسيون اون ايماج باش نحصلوا على ان لوك لندنيان جيت دو لندن لوك. باش غنبداو هاد المكياج غنبداو ديجا بلو تان سي لا باز بالنسبه لكاع لي مكياج. الوغ الموديل ديالنا لابو ديالها شويه ناشفه داكشي علاش غادي نستعملوا ان فون دو تان فلويد اون ميم طون هيدراتون. خص لو تان ديالنا يكون شادنا مزيان هادشي علاش كنزيدوا لا بودر. الوغ دابا غادي نخدموا لي زيو بما ان اللون شويه لامع يعني ما عندناش مشكل اننا نابليكيو يعني اي وحده اي سيده في المنزل ديالها تقدر ديرو. غناخذوا هذا لابليكاتور هذا وغادي نديرو فيه الفار بوبيير وغنحطوه فوق لو كريون. الوغ كيف ما لاحظتوا العين تقريبا كلنا درنا لها مكياج بقات لنا تحت من لي سورسيل. غنديرو اون كولور كلير اللي غتعطينا لا لوميير. بوغ انتنسيفي لو روغار غنديرو لايلاينر مي فريمون رقيق في او نيفو دي راديسيل مي تري تري فان. الوغ باش يكون عندنا لو مكياج بارفي خصنا لو ماسكارا. غنستعملو ان غلوس مي سي ان غلوس اللي فيه لا كولور انتونس. القيام بالمكياج فقط غير كافي للحصول على لو توتال لوك. خاصك لابد ما ديري طلاء الاظافر المناسب. كاينين بعض الماركات اللي خرجوا واحد لو كونسيبت جديد اللي هو لا فرنش مانيكور اون كولور. كيف ما كنشوفوا كنديروا لا باز اون بايات ارجنتي و لو توب ديال الفرنش مانيكور هذيك لو بو دو لونغل في اللون ديال احمر الشفاه. وصلنا لفقره غولوكينغ هذا الاسبوع ومعنا مشاركه اللي غادي نساعدوها كيف ما العاده في تغيير لو لوك ديالها. ومن خلال هذا لو غولوكينغ غادي نتعرفوا على شنو هما اخر المستجدات ديال لي مونطو وكيفاش يمكن لينا نختاروهم. اليوم في الغولوكينغ ديالنا اتصلت بنا سلوى طالبه في عمرها 22 سنه. فريقنا غادي يرافقها باش تقدر تختار ملابسها اللي غادي يتماشاو مع هذا الفصل البارد وكذلك باش تعرف كيفاش تقدر توضع المكياج بطريقه احسن. سلوى مرحبا بك معنا في غولوكينغ زينزان. ربي يخليك. بغينا تهضرنا على راسك شنو الحوايج اللي بغيتي تبدلي وشنو كتسناي من هذا الغولوكينغ. داكوغ دونك انا دابيتود كنلبس لو سبور بالنسبه للحوايج ديالي بغيت نبدل هذا لو ستيل هذا فيغ ان ستيل بلوز ابيي يكون ديكونتراكتي يكون كلاس فوالا كلاس ولكن تبقاي مرتاحه فيه. فوالا عندك شنو هما اللوان اللي كتلبسي دائما شنو هما لي بيس اللي كتبقاي تلبسي دائما اللي عندك في البلاكار بزاف. لي جينز عندي بزاف لي هو نيمبورط ما عندكش مشكل في لي او اكثريه في لي جينز لي بونطالون دونك هذا هو اللي غادي يكون لو تيم ديال الغولوكينغ ديالنا. فاحنا غادي نوريوك شنو هما لي فيست اللي يمكن لك تلبسي في هاد لا سيزون هذه. لي فيست ديال يكونوا شويه دافين. بالنسبه للشعر الماكياج الوجه شنو المشكل الاخر اللي عندك؟ دونك في وجهي ما بو اي اكنيك دونك بغيت نعرف كومون ماكيي باش نكاموفلي هاد لي تراس ديال لي بوطون اللي عندي في الوجه ديالي. داكور نبداو نشوفوا المرحله الاولى من الغولوكينغ ديالنا. سامارش. اسماء صباح الخير. صباح النور. اللي كتقادي في لو فيست جوستومون حنا اليوم بغينا نختاروا دي فيست. المشاركه اللي معنا هي موالفه كتلبس سبور مي حنا بغينا نختاروا لها ان لوك تبقى ديكونتراكتي ولكن ان ميم طون يكون ابيي. شنو الاقتراحات اللي يمكن لك تعطينا وتهضر لنا على لي كوب ولي ماتيغ اللي خارجين في لي فيست هاد لا سيزون هادي؟ داكور عندنا هادو لي فيست اون شين لي اونلاين فيهم اونلاين من داخل ستيل سبور كلاس سبورت افيك les robes les jeans comme ça et même si avec les hauts longs et les jeans. عندنا هذه ستيل ميليتير كيتلبسوا مع لي بونطالون avec لي برودكا سي سبور ا بو سبور. تقدر تلبسها حتى مع دي طالون الا بغيت. لي طالون avec les robes avec une robe حتى هي تجي مزيانه. لي روب كوت. عندنا هذه دودول سي سبور
avec elle se porte avec les jeans et les baskets même si les pantalons en couleur c'est comme ça كتجي مزيان كتجي مزيانه اي دودون تيجيو حتى مع لي شوسور طالون بزاف السيدات كيحسب لهم واش ما يمكن لهمش يلبسوهم ابيي انا لي باسكيت اللي درت لك اليوم هما هذوك لي باسكيت طالون كومبونسي وي عندنا هذه فيست اون كولير بطبيعة الحال راه كتمشي مع كلشي كتبقى لا فيست كلاسيك اللي خصها تكون عند كل سيده داكور دونك ناخذ هاد لي فيست اللي وريتيني بربعه داكور ونكملوا لي توني اللي غادي يجيو معاهم ميرسي جو فوز بري سلوى هذه هي لا بروميير توني اللي اختارينا لك هاد لا كولور كاكي حيت كتماشى مع لو تان ديالك وكتخرج حتى هذيك لا بيل كولور تبارك الله اللي عندك في عينيك كتكون هاد لا توني من ان بانطالون سليم بالنسبه للسراول يمكن لك تلبسي اي نوع ديال ولا شكل ديال السراول حيت لا طاي ديالك كتسمح لك بانك تلبسي هاد لي كوب كاملين بالنسبه لو او اختاريناه كولوري باش نعطيو شويه الالوان اللبسه وباش نبقاو في هذاك لو لوك دي كونتراكتي كيف ما قلنا اما بالنسبه لا فيست اختاريناها طويله شي شويه حتى بالنسبه لي فيست يمكن تلبسي اي نوع من لي فيست حيت لا مورفولوجي ديالك تبارك الله يمكن لك تلبسي مع اي نوع ديال اي كوب ديال لي فيست بالنسبه لي زاكسيسوار اختارينا ان كوليي دوري اللي كيتماشى مع هاد لا كولور هادي بطبيعه الحال لي بوتين بشويه ديال لي طالون باش تبقاي مرتاحه و ميم طون باش نعطيوك هذاك لو كوتي اليغون اللبسه و لو ساك اللي كيتماشى حتى هو مع لي بوتين كيفاش جاتك هاد لا توني هادي هي انا مرتاحه فيها ويمكن لي نلبسها كل نهار وبالنسبه للالوان موالفه تلبسيها هكذا عجبوني نو لو كاكي جي با لابيتود دو بورتي الكاكي بو كيفاش جاك جاني زوين داكور دونك ندوزو نشوفوا لا دوزيام توني وي سلوى كي جاتك هاد لا دوزيام توني مزيانه اليز مرتاحه فيها شنو اللي جاك مزيان وشنو اللي جاك اليز عجبتني لا روب دونك جو بو لا بورتي تو لي جور باسكو ما قصيراش بزاف وعجبتني لا جاكيت سي لا بروميير فوا اللي غنلبس شي حاجه بحال هكا الوغ هادي سي يمكن نقولوا دو بياس بازيك اللي فيهم واحد شي حاجه زايده يمكن نقولوا ان بلوس بالنسبه لا روب سي اون بازيك نوار كيف ما قلت لك مي لا دونتيل هي اللي زايده مزيانه هاد اللبسه هادي بالنسبه لا فيست فحنا كنعرفوا لا فيست اون جين كتجي مع كلشي ولو بلوس اللي في هاد لا فيست هادي هي ان هاد لو كول اللي تشوفي بلا لين فكتجي سخونه لهاد لا سيزون هادي وبجوج بهم عطاونا ان لوك ابيي و ميم طون ديكونتراكتي درنا معاها دي بوت حتى هما اللي سامبل نوار باش تبقى عندنا لا توني صوبر دونك هذه كانت هي لا دوزيام توني عاوتاني ديكونتراكتي و ميم طون ابيي ندوزو نشوفوا اللبسه الثالثه Supersonic tronic, you gon' love my flow. My beat is technotronic and my bass is low. I play it loud, gotta rock this crowd. سلوى هذا هو لو ترويزيام لوك اللي اختارينا لك كيفاش جاتك هاد لا توني اللي مرتاحه فيها الي سبورتيف و ميم طون ابيي و اليز جو سان اليز الوغ نبداو نهضروا بلي كولور على لي كولور ديال هاد اللبسه هادي لو برون من بين الالوان اللي دارجين بزاف هاد الموسم هذا كيتماشى بلوتو مع بزاف ديال الالوان بحال الخضر اللي لبسنا في هاد لا شوميزا كارو ولو بلو حتى هو كيجي مع لو برون مزيان دونك بالنسبه لي بيس اللي اختارينا لك فكيف ما قلت لك لي بانطالون سليم كيجيو مع لا مورفولوجي ديالك لا شوميزا كارو اللي دارجه هاد الموسم حتى هي ولا دودون اللي كتبقى وحده من لي بيس اللي ولا بد خاص تكون عندنا في فصل الشتاء حيت كتكون سخونه بزاف اللي خصنا نقولوا هو ان لي دودون ماشي ولا بد نلبسوهم غير مع دي باسكيت يمكن نلبسوهم مع دي شوسور كلاسيك دونك كانت هذه هي لا ترويزيام توني الا متفقه معايا نشوفوا اللبسه الرابعه سلوى هذا هو لو ديرني لوك اللي اختارينا لك كيفاش جاك جاني بيان ابيي ومرتاحه فيه ان ميم طون الوغ هاد اللبسه هي درناها كلها نوار ودرنا معاها لو كامل في لي زاكسيسوار بالنسبه لي شوسور وحتى لا سانتور اختارينا لك اون جوب دروات اللي هما دارجين هاد الموسم كيكونوا تاي اوت ولا تاي باس اللي بغيتي درنا معاها هاد لو او اللي قصير
دونك يمكن لك تلبسي مع هذا النوع ديال لي جوب بحال هكذا، ودعنا هذيك لا سانتور يمكن لك ديريها، يمكن لك تحيدها، سي جوست ان اكسيسوار. وطبيعه الحال لا فيست اون كوير اللي كتماشى مع جميع لي تونو، كتبقى اون بازيك اللي يمكن لنا نلبسوها. وهاد اللبسه هذه يمكن لك ترديها كلاسيك 100%، تلبسي معها دي زيسكاربان. حنا اختارينا اننا نديرو هذا لي بوتين باش نبقاو في هذاك لو لوك اللي اختارينا لك، اللي هو ابيي او ميم طون دي كونتراكتي، اللي يمكن لك تمشي به للقرايه ديالك. دونك بالنسبه لهاد اللبسات بربعه، اين وحده ارتحيتي فيها اكثر؟ لا بروميير. دونك وقبل ما ندوزو للمرحله الثانيه ديال الغلوكينغ ديالنا، غادي نخليو المشاهدات مع هاد لا كابسول مود ونرجعوا من بعد. السر ديال اون توني دو سواري ناجحه كيعتمد على اختيار الاكسسوارات. لا بوشيت كتعتبر اكسسوار مهم باش نكملوا الزيت ديالنا. كنقترحوا عليكم اليوم تصاوبوا اون بوشيت دو سواري. باش تبداو غادي تحتاجوا لان سيت دو تابل سوبل، توب باش تغطيو لو سيت دو تابل ديالكم. غادي خصكم ايضا توب اسود يكون القياس ديالو بحال قياس لا دوبلور. اما التزيين فإلا اختاريتو توب اسود عادي، من الاحسن تلصقوا في الاخر دي بيرل، دي سوكان وحتى دي بايات. غادي تحتاجوا ايضا البرا قاصحه والساق ديال التوب. الخطوه الاولى، قطعوا التوب اللي غادي يكون داخل لا بوشيت يكون في نفس القياس ديال لا بوشيت، ولكن زايد بسنتيمتر على الجوانب بربعه. الخطوه الثانيه، خيطوا لو سيت دو تابل مع لا دوبلور بمساعده البرا الغليظه. الخطوه الثالثه، قطعوا التوب اللي اختاريتو واللي بغيتوه يكون في الواجهه ديال لا بوشيت ديالكم، حتى هو خص يكون القياس ديالو بنفس القياس ديال لا دوبلور. خليو ايضا سنتيمتر زايد على حساب الخياطه. من بعد لصقوا التوب الخارجي على جهه ديال لو سيت دو تابل اللي ما مغطياش، قطعوا الجوانب اللي كتبقى شايطه. من بعد كتجي لا فينيسيون ديال لي بور، طويو جهه وحده ديال لا بوشيت على جهه ديال لا دوبلور وخيطوا لي كوتي بجوج. ودابا ما بقى لكم غير تلصقوا لي زيمون باش تسدوا لا بوشيت ديالكم. ايمي بونجور. دونك احنا اليوم عندكم معنا سلوى. المشكل اللي عندها هو البشره ديالها فيها حب شباب. شنو يمكن لك النصيحه اللي تعطي للنساء اون جينيرال اللي عندهم هاد البشره بحال هكذا، وكيفاش يمكن لهم يعتنيو بها كل نهار؟ بيان سور، دونك اول نصيحه اللي نقدر نعطي للنساء ديال الكوتيديانمون اللي غيستعملوها كل نهار، انهم يحترموا اللون ديال البشره ديالهم، يحترموا الاختيار المناسب ديال الكونسيلر اللي هو اللي لو كاموفلون غادي يغطي لهم العيوب ديال لي بوطون اللي عندهم في البشره عاد لو طان من الفوق. يعني هاد لي بوطون ما عندناش حتى شي مشكل الا وضعنا عليهم كما قلتي درنا دي روتوش بدي برودوي كوزميتيك، ما غاديش يخليو لي تاش ولا غادي. بطبيعه الحال قبل ما كنعملوا الكونسيلر او الفونديك نحطوا اون باز اللي هي بروتيكتريس اللي كيكون فيها الاس بي اف اللي كيحمي البشره بروميير دي شوز من اي كونتاكت برودوي شيميك او سولير او ميم طون. دونك ما عنده حتى شي ضرر بالنسبه للبشره ديالها كانها حطات. وكل نهار من غير الماكياج كيفاش يمكن لهم دي جيست كوتيديان غيجنبوهم مثلا ان هذا الحبوب يدار لهم في الوجه ديالهم ولا باش يقل؟ لان كاين حتى بالنسبه للاخر كاين الانتاجات ديال لي اونتي سولير، كاينين اللي كي سون تانتي اللي كي كاموفلونط او ميم طون، يعني كدير هي مضاد للشمس مع او ميم طون بروتيكسيون. يعني منهم كيساعد على باش تحط كل نهار كونسيلر فون دو تان، كتحط بس مضاد للشمس وفيه تانتي ان بو كومون دي حنا تانتي اس بي اف. وبطبيعه الحال التنظيف ديال البشره كل نهار في الصباح وفي العشيه وخا ما نكونوش دايرين الماكياج. افيك تنظيف وطونيفيون او ميم طون، لان الكالكير اللي كيكون عندنا في الماء كيبقى في البشره كيخليش شاك بينيتراسيون كتكون عليها خاص دير طونيفي. دونك اللي كنصحوا بهم من اخر حاجه باش تغسل البشره ديالها تحاول ما امكن دير لو طونيفيون، لان لو طونيفيون كيساعد على اكثر في افتتاح الماء في المسام بالبشره اللي كيخليهم يتسولاجاو شويه وما كيبقاوش مزموتين، ما كيبقاوش البقع حمرين باينين اكثر. وبطبيعه الحال نردوا البال الماكله اللي تناكلوا لي برودوي كرا وداك الشيء حتى هما كيزيدوا. بطبيعه الحال لو تريتمون دونتي اكني سي سون ديفيرون كو حنا التجميل اللي كنديروا اكثر باش كنغطيو العيوب ديالو، اما لو تريتمون سي الوقايه احسن من العلاج كما تنقولوا. دونك نخليك تشوف سلوى، تشوف البشره ديالها وتشوف النوع ديال الماكياج اللي غادي يوالمها. يلا ندوزو لا براتيك. Bonjour Amy.
هذاك كيف ما كتلاحظ لابو ديالي لي اكنيك. بغيت نعرف شنو هما كومون كاموفلي هاد لي تراس اللي عندي ديال لاكني و en même temps ما نضرش لابو ديالي. بطبيعة الحال ممكن كاموفليو هاد لي بو اللي عندك كاملين فيهم دي روجور دي بوطون داكني اللي عندك باينين في لابو. خاصنا نختارو كي قلت tout à l'heure بان يكون لو كونسيلار على حساب الديغرادي د لا كولور ديالك ان بو اورونجي والفون دو تان يكون كيتوالي مع نفس اللون ديال البشره ديالك. وما عندك فيه حتى شي مشكل لا بالنسبه للفون دو تان والكونسيلور تحطهم توت لا جورني ما عندك مشكل، غير جوست يكون عندك لابو قبل تكون ديماكيي اي هيدراتي باش يبقى ديما المسامات مفتوحه ديالها. وشنو لي كولور اللي كيوالموني في لو تان ديالي؟ لو تان ديالك كبشره عندك شويه مفتوحه في الميلانين ديالها بنسبه 30% تقريبا او 35. خاصك دائما تكون عندك الفون دو تان سامي بالبيج، البيج اللي جاي شويه الغوز افيك لو كونسيلر ان بو اورونجي هو اللي غيكاموفليك هاد الحمورين اللي عندك دائما في البوطون ديالك. سا مارش. الخطوة الأولى إيمي كيبدا بوضع لو فون دو تان بمساعدة ان بانسو. هاد الطريقة كتساعد بتوحيد لون البشرة. من بعد كيوضع اون بودغ ليبر فيكسونت باش الماكياج كيدوم مدة طويلة. الحجبان ديال سلوى رقاق اللي هذا ايمي كيعاود يرسمهم بلون مغلوق باش يبين الشوفه ديالها. فيما يخص العينين فهو كيوضع ان فاغا بوبيير مارون باش يبرز اللون الاخضر ديال العينين ديال المشاركه. اختيار لو بلوش هو ايضا عامل مهم باش نضويو وكذلك نعطيو اون فريشور للوجه د سلوى. اخر لمسه ايمي كيوضع ان روج على ليفغ وردي خفيف. بهذه الطريقه كنكونوا صححنا العيوب د الوجه وحصلنا على مكياج خفيف يومي. ودابا نخليكم مع هاد لا كابسول بوتي ونرجعوا من بعد باش نكملوا حلقه اليوم. في هذا الموسم حتى شي واحد ما كيستغني على لي بيجو دو تيت، حيت في نفس الوقت كيزينوا الشعر وكيساعدوكم باش تحصلوا على التسريحه اللي بغيتو، سواء لي باغيت لي سيرتيت ولا لي هيد باندز ولا حتى لي ستراس. كيف ما كان الشكل ولا اللون، هاد لي بيجو دو تيت كيعطيو لمسه انيقه لشعركم. كتلقاوهم ان ميتال بلا غريسك ولا بالاحجار الكريمه وحتى بالجلد. كاينين العديد من الطرق باش تبناو لي بيجو دو تيت. اسهل طريقه هي استعمال الباندو على شعر مجموع على شكل شينيون. هاد لا كوافور كتصلح للنهار ولا الليل وكتعطي اون توش اوريجينال لا كوافور ديالكم. بنفس الطريقه يمكن لكم ديروا لو بيجو دو تيت على شعر مجموع، ولكن هاد المره حطوه على لا غاسين. بهاد الطريقه غادي يبان الشعر ديالكم وفي نفس الوقت غادي يبانوا لي تري ديال الوجه مزيان. الا كنتو كتفضلوا لو لوك بويم ودعوا لو باندو ديالكم في النص ديال الجبهه. هاد الشكل كيفكرنا بالصيف وفي العطله وكيصلح حتى لي سواغي. يمكن لكم ايضا تلعبوا على الالوان والاشكال الا بغيتو ان لوك استيفال. وإلا كنتو كتقلبوا على لوك غرانج استعملوا لي هيد باندز من الميتال ولا باندو امبريمي. خليو شعركم مخربق باش يبان ديكوافي. حتى لي باغيت كيجيو في الشعر وكيعطيو لمسه رومانسيه وانيقه للوك ديالكم. ما ترددوش باش تبناوهم في هذا الفصل وفي كاع الفصول اللي جايه. Je suis satisfaite على الغلوكينغ. En fait في اللبس ديالي بدلت لو ستيل سبور vers un style bien habillé et en même temps à l'aise. Je suis à l'aise dedans. بدلت لي كولور اللي كنت كنلبس. aussi ما عمرني درت هاد لو ميلانج ديال الكاميل وديال لو كاكي وميم لو تيشيرت امبريمي. Et pour le maquillage تعلمت ندرق لي زامبيرفيكسيون اللي عندي في وجهي اللي كانوا ناتجين على الحبوب اللي عندي في لو فيزاج ديالي. اي ميرسي زينزان. إلا بغيتوا حتى نتوما تشاركوا معنا في فقرة غلوكينغ فما عليكم إلا اتصلوا بنا عبر الهاتف ولا البريد الإلكتروني اللي كيظهروا أسفل الشاشة ولا تسجلوا صفحة البرنامج على فيسبوك.
حلقتنا وصلت للنهايه ديالها. كنتمنى انكم تكونوا استمتعتوا معنا واستفدتوا من الفقرات اللي قدمنا لكم. ما تنساوش الى عندكم اي سؤال ولا اقتراح بغيتوا تشاركوا معنا فما عليكم الا تبعتوا لنا به. شاركوا معنا كذلك صفحه البرنامج في لو جو كونكور ويمكن لكم تفوزوا بالعديد من الهدايا. نتلاقاو الاسبوع المقبل في حلقه جديده من برنامجكم زينة زين.